مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام، مهما كانت صنعة ايدك ملهاش اسوام. يبارك ربي ويزيدك، يبارك ربي ويزيدك يا اخويا الخدام. مهما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة شريبتكم. هذه الصنعة معروفة في تونس بصفة عامة، وتقريبا معروفة أكثر في العاصمة، في تونس العاصمة، اللي هي صنعة الشاشية. لكن أوكي كيفاش تستخدم الطريقة هذه متاعهم الشاشية أوكي عالية بحكم المنطقة متاعهم هونيك في l'Europe، لكن احنا معناتها في سوق الشواشين نعملوا الشاشية التونسية الأصيلة معروفة به. هذه أوكا غادي يسخن الماء ويغطس فيه المواد اللي يستعملوا به الشاشية، أو كما تروا هكا المواد اللي يستعملوا به الشاشية. أو طريقة بدائية على ضوء الشمع، ما عندهمش ضوء. هذاك أو السطلة اللي طلعوا بها الماء، وهذاك الفرن كالعادة يسخنوا به. أنا حتى فطيرة موجودة غاديك، ها. وهذا المرأة تحضر في القهوة، والاخر يجيب في الكرواسون، معناتها يخدموا هنا ويشربوا قهوتهم هنا وياكلوا هنا، كل شيء هونيك. وهذوما بعد كاش يستعملوا ال brosse بعد ما تحضر الشاشية يستعملوها باش تبدا معناتها كيما نقولوا حاضرة للترويج. مهنة معروفة ياسر ومهنة جميلة برشا. إلى اللقاء. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزات، اللي دور الناعورة وخويا الخبان. ما ثم صنعة محقورة كلهم معزات، اللي دور الناعورة وخويا الخباز. واللي ياخد منك صورة، واللي ياخد منك صورة ويصنع أفلام.